يو السلام عليكم، واش la famille؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم ما غاديش نطول عليكم الاخوان اكثر في التفاصيل، لان صراحة 90% اللي كيشاهدوا القناة ما كيديروش كاع اشتراك، يا اما ما كيعرفوش صراحة خاصية الاشتراك. فاش غادي تضغط على الفيديو ديالي مثلا، غادي تلقى هنا واحد الخاصية مكتوبة فيها اشتراك، غادي تضغط عليها بحال هكا، غادي تكليكي هنايا تم الاشتراك، وغادي تضغط على الكل باش يبقى يوصلك ديما الجديد. اجي الاخوان نسمعوا لهذا الفيديو هذا. هذه واحد السيدة كتقول الناس ما تجيوش لاوروبا، وعاد نعطيو الاراء ديالنا. الناس اللي تقول بغيت نمشي لاوروبا، وبغيت نمشي لالمانيا، وبغيت نمشي لفرنسا، وبغيت نمشي فين بغيتي تجيو، فين بغيتي تجيو. انا ماشي كنقول لكم هكاك حنا ما بغيتيش تجيو، واللي بغى يجي الله يسهل عليه، الله يفرحه، الله يكمل عليه يا ربي، الله يرزقكم اللي بغيتو. ولكن قسما بالله العذاب، انا كنفيق مع 6 ديال الصباح بحال قاعدة في العسكر، عرفتي العسكر ما شاء الله، عندي 5 وليدات، جري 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 جري، فيق هذا، يلاه نوض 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 نوض، غوت مع الصباح ملي كنحل عيني كنغوت حتى العشية ما شاء الله. دي هذا المدرسة، عندي مدارس مختلفين، دي هذا دي هذا دي هذا دي هذا، وتمشي تنخدم وتجي تجري. هاني دابا انا وخرتها، جبت الاخرين من المدرسة، انا وخرتها في الحضانة، هاني جبتهم، ها هما هاني جبتهم، ها هما جبتهم ما شاء الله. وسير دابا اش بغيتي دير دروك؟ بغيتي تمشي تجري للدار، عاد دابا ال nine بغيت نمشي دابا نمشي نتقدى، خصني باش نتقدى، ما خصني عنديش بزاف في الدار، شي تتشرط عليك بغا هذا، شي بغا les pâtes، شي بغا الحوت، شي بغا كل واش بغا. عاد سيري جري تجري للدار، قسما بالله الا كندخل بصباطي، بهاد الصباط ندخل direct للكوزينه direct، حاكمين عليا دين امهم بالاعدام في هاد الالمان هادي، تندخل direct. وانا ما تهضرش عليا انا، كلهم الناس اللي عايشين في l'Europe، سواء قاعد ولا ما خدامش ولا خدام ولا، هذه هي الحياة اللي stress، عندك stress، عندك جري جري، حتى حاجة ما باينة عليك. غندخل دابا للدار بحال شي حمار، شي خدام، خدام في الزنقة وخدام في الدار. دخلي جري تجري الكوزينة، طيبي ليهم، يمشيو يديروهم هكا، نوضي جمعي الطبلة، غسلي الماعن، دخليهم الماكينة تغسليهم، حيدي الماعن من الماكينه، سيري نشري الحوايج، سيري جفي، سيري عاودي سيري تنعسي، تنعس بحال شي سكايري. عاوتاني غد لي هكا. ديال الحياة تاع في اوروبا ما فيها حياة، ما فيها احساس، ما فيها حتى شي حاجة، والو، المرض والنفسية التعبانة وال dépression، والو. وتتخدمي بحال ما تتخدمي، حتى حاجة ما تتبان عليك. صافي ملي غتجي المغرب بالطوموبيل تسحبوا معاك انت، اش تشدي؟ انت ما تشد والو، انت مدمر اصلا نفسانيا. المهم الاخوان باحترام، حنا ما عندنا ضد حتى شي حاجة ضد هاد السيدة هادي. شي دابا هاد السيدة هادي خصها تحمد الله وتشكرو من واحد الناحية، انا نقول لكم علاش. اولا عندها خمسة ديال الوليدات تبارك الله، الله يخليهم ليها، ما نعينوهاش. دابا نعطي مثال غير في بلجيكا، بلجيكا اللي عندك غير 3 ديال الوليدات ما كتخلصش كاع الضريبة على دوك الوليدات. زيد على ذلك هنا في بلجيكا كيعطوك واحد 300 الاورو على كل ولد، المهم دوك 3 راه تجيك عليهم واحد 1200 الاورو، يعني هي مليون وأربعين ألف ريال. واحد في المغرب أستاذ راه كيشد غا 100,000 ريال وكتلقى عنده 5 ديال الوليدات ومعيش بها أسرة، معيش بها أسرة. عندك 5 ديال الوليدات تبارك الله، كتشدي واحد 1200 عليهم تبارك الله، وطالعة كتشكي من الفوق، وعندك طوموبيل وهازة راسك وخدامة وما كتسنى حتى شي واحد يعطيك. فما بالك واحد اخر مسكين هنا راه كيخدم وكيتقاتل وعنده والديه في المغرب، والديه كيتسنى منه خاص يصيفط ليهم، عنده خوه مثلا ما خدامش، عنده خوه مثلا ما كيلقاش حتى 5 دراهم باش يحط قهوة. لهذا الشيء هاد الحياة انت دابا اللي كتشكي منها، لو كان عندك بديل ما كنتيش غادي تعيشيها فعلا. ولكن الا كنتي ما راضياش على الوضع رجعي للمغرب، رجعي للمغرب الا كنتي ما راضياش على ديك الوضعية. Stress كاين، ولكن فين ما مشيتي وما حسن. عندك 5 د الوليدات ما تخلصي عليهم ضريبة، مخلصينك على الوليدات، وخدامه وهازه راسك وطوموبيله ديالك ومكتفيه بذاتك وما كتسنيتي شي واحد يعطيك. ولا ترجعي للمغرب مثلا، كاين اللي مسكينه مزوجه في المغرب ولا سمح فيها الراجل مخلي ليها الوليدات، ما عندها لا chômage، ما عندها ولادها يعطيوها، كتخرج مسكينه تضرب ال ménage تقبض يلاه واحد 50 درهم 100 درهم. نهار العيد كيتعاونوا معاها واقيلا غير الجيران، ولا مسكينه لقاي كتخرج تسعى باش تشري غير الحوليتيه تعيد لوليداتها. نهار العيد الصغير ما كتلقاش باش تكسي مثلا وليداتها. هاد السيدة هادي صراحة، انا كنقول، كيف طلعت تشكات علينا، من حقنا اننا نعطيو الراي ديالنا وباحترام. وانا كنقول راه شحال من واحد كيتمنى انه يكون بلاصتها وعنده هذيك العيشة. اما stress راه فين ما مشيتي غادي تعيش stress. وعطيونا حتى نتوما الاخوة الاراء ديالكم. ما خلاوش ديما خطبوها، خطبوها من المانيا، خطبوها من هولندا، خطبوها من بلجيكا. قطعوا اسبانيا، زيد، فرنسا، زيد، سويسرا، زيد. اوروبا كاملة قطعتها. هاي هاي هاي. ولا اللي ما خطبوهاش 10، 15 هاي و10. هاي هاي. ومن المغرب ما نقولكمش. ربط السلوك. تعيطوا لنا ومن سميتو من كوريا، هاي. من كوريا مشات. من كوريا، قسم الله الا من كوريا. هذيك اللي من كوريا اقسم بالله قالت لي الصداق ديالها دار، الصداق هادشي لها دار. ولا كذبت هيا بابا كتفرج فينا دائما ولا كوري وما بغاتليش. انا ما تحمق. اقسم بالله يا المهر ديالها الا دار. لا ما تحمقنيش. وداك الشيء الاخر خليه ما نهضروش عليه. وهذه جديدة ثاني، الجزائري كيشرح للجزائريين كيفاش حنا في المغرب كنشريو الزيت. دركا المراكه باش يشريو الزيت يشروها بالتقسيط، يدير dossier كيما dossier فيه وثائق. قداش راكم في الدار، قدا راك تخلص ومنا شكون. بو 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 بو. يروح للبلديه يستخرج هذاك الوصل، بهذاك الوصل يروح لل supérette، اي supérette، لانه الان المراركه الزيت اللي راهم يعايروا بينا حنا جزائريين يقولوا بلي هادشي كاع ما في خبارنا حنايا. المراركه يحلموا بها. ما في خبارناش. يا ودي يشروا بالكاس والله يا خاوتي غير ويحلف بالله، ويحلف بالله. زوج كيسان تاع زيت اليوم حنا نطبخوا منا، عندنا الضياف وكلش، هما يقوموا بالضيف ما نكذبوش على ارواحنا، حتى وسمو يعطيها لك normal، لا ما نزيدو في التفاصيل. والله يا خويا الا بنتي لي انت اللي ماشي normal قسما بالله. هو حلف بالله اختي حنايا شهود، ابوسي ليه رجلي. هذا راه خوها الاخوان بالمناسبة. دابا كل واحد كيفاش كيشوف هاد la vidéo هذا. حلفتي بالله. عادي راه خويا. كنتي بستي يا ساليت. كنتي شربتي. حتى انا الاخوان صراحة جاتني عادية، وتا هي اصلا جاتها عادية انها بس الرجل ديال خوها. المهم كاين اللي ما غاديش تجي عادية. المهم نتوما تكتبوا لنا الاراء ديالكم. غير ان الصراحة حاجة وحده ما عجبتنيش، هي بان ليا بحال الا محقوره شي شوية هاد البنت هادي. المهم الاخوان دابا كاين شي وحدين كيسبوا هاد الناس هادو في التعاليق، علاش؟ غير بحيتاش هما امهات وتفكروا مساكن ولادهم. دابا كيقول لك ما كنحملش انا هاد النوع هادو. راه اصلا اخويا الا جيتي تشوف في la fin والله هذيك الماله غير هذيك الماكلة كتشيط بعض المرات وكترمى، ودوك الناس كيبقاو يقولوا وشكون اللي مازال خاصو اللحم، شكون اللي بغى يدي معاه، وكيشيط لهم ال dessert وكيشيط الخير تبارك الله، وكلشي كياكل وكيمشي كلشي واكل الشارب، ويقدروا كاع يسيبوا كاع ديك الماكلة كاع في التالي. هذا الاخوان هادشي هذا ما فيهش عيب. المهم الاخوان حد لهنا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال la vidéo ديالنا. ما تنساوش الاخوان ديروا لنا واحد like، ديروا اشتراك، فعلوا جرس قاسكم ديما الجديد، وعاونونا الاخوان بال partage. السلام عليكم.